اللي راهم لابسين dossard وعندهم بالونات يمدوا كل واحد يمد البالون اللي ما عنده، ونشوفوا اللي ناقص ذكاء ولا ناقص سرعه، parce que كاين واحد زيادة ما راح تعطوا له بالون، اللي يبقى البالون في يده هو اللي نعاقبوه. ما عرفوك لا نعاقبوه ولا ما فهمتوا؟ هيا نجرو partout في ال terrain. كيف نروح عنده نمدهولو نباسيهولو. كي نصفر. نروح عنده نمدهولو. اللي بلا dossard ما عندوش بالون عطية، اللي ما عندوش تروح لعنده دبر راسك، روح عاد المهم اعطيه البالون. هيا اجري نبدا، ويا نبدا ويا بيدك بيدك. انس في يدك حتى نصفر، حتى نصفر، اجري برك. على واحد اعطيني البالون، شد عليه. يا اخي لا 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 ما تقلقوش ما تقلقوش ما تقلقوش. هادو هما اللي 11 سنة، 12 و 13 و 14. الله يبارك، la taille تقريبا كاع كيف كيف، معناتها تسمى ما كاش الاحتكاك تاع اللي حنا ما نديروش الصغار مع واسمو، ما نديروش الصغار مع الكبار، نديرو بالعمر ونديرو ثاني ب la taille. اللي عنده la taille تاعو كبيرة ما شاء الله، ربي يحميهم ويحفظهم، صلوا عليه.